كمان مرة. احنا دلوقتي هنعمل ايه؟ ماتش، هنوصل. خلاص هنا حسين وعلي ومالك معاهم كابيتال ليترز، الحروف كابيتال. خلاص الحروف الكبيره A B C، الايه كابيتال A كابيتال B كابيتال C. خلاص طيب وهنا العمود التاني ده عندنا ايه؟ سمول ليترز، الحروف اللي سمول. رقيه معاها سمول C، آية معاها سمول A، ريتال معاها سمول بي. فاحنا هنبدأ نعمل ايه؟ نوصل. يلا شوف بقى يا حسين، هتروح فين يا حسين انت؟ دور يلا. برافو، يلا قولوا لي اللي معاكم. برافو. يلا يا مالك هتروح فين؟ برافو، قولوا لي اللي معاكم. برافو. يلا يا علي هتروح فين؟ معاكم ايه؟ يلا روحوا في جنبه. يلا. برافو. يلا يا أسير. برافو. يلا يا جودي. رقية بصي شوفي الحرف اللي معاكي اسمه ايه. لا استني بصي على الحرف وقولي لي اسمه. سي، كابيتال سي صح؟ طب فين السمول بتاعه؟ يلا روحي اقفي عنده. شاطره. يلا يبقى انتوا كده رقيه وزكي معاكم حرف ايه؟ قولوا بصوت عالي. صوته. برافو. الليتر اللي معاكي اسمه ايه يا ريتال؟ كابيتال ولا سمول؟ كابيتال. فين السمول؟ يلا روحي. يبقى اللي معاكم ايه؟ انس انت وريتال. علي هنا. بصي في الصورة وشوفي ايه اللي في الصورة. ايه اللي في الصورة؟ عربية. يعني ايه؟ كار. قولي بقى تاني. عربية كار. ايه اللي في الصورة يا سفيان؟ اللي في الصورة دي ايه يا سفيان؟ قولوا وراه. قولها لهم تاني يا سفيان. اللي في الصورة ايه يا عمر؟ وسقفة سقفة سقفة نستاهل بوسة وسقفة. مين قال التالتة تبقى تالتة؟ لسه أحلى سنين قدام. وسقفة سقفة سقفة واقفين مع بعض أحلى وقفة. والدنيا علينا شاهدة شايفة حلمنا تحول أفلام. ركز معايا. لتر A انا هبدأه من السطر اللي تحت، هطلع بخط مايل لغاية فوق، ما اشيلش ايديا، انزل بخط مايل، احط الشرطة على اول سطر. سمول A دايرة صغيرة بين السطرين، ما اشيلش ايديا، انزل بسنة صغيرة. لتر B
كابيتال بي ابدا من فوق يا ولاد مش من تحت. ما تبداش من تحت يا ولاد، ما تعمليش كده كده كده. اكتب صح بالطريقه الصح وبالخطوات الصح. انا ببدا من فوق، انزل بالواحد وبعدين اطلع فوق تاني، نص دايره فوق السطرين، نص دايره بين السطرين. طيب سمول بي نفس الموضوع، طالما واحد يبقى الواحد بجيبه من فوق، مش بنزل، مش بطلع بالواحد، لا انزل بالواحد. انزل بالواحد مش اطلع بالواحد، لا انزل. الواحد بيجي من فوق، انزل بالواحد وما اشيلش ايديا، اطلع لغايه السطر والف نص الدايره. دي الطريقه المظبوطه الصحيحه اللي تطلع خطي مظبوط وجميل على السطرين. طيب لتر سي، كابيتال سي اجيبها من فوق كده وارسم نص دايره كبيره اخري السطر ده. اول ما المس السطر ده اقوم شاتت كده على السطر. سمول سي لا بين السطرين، عشان هي سمول صغيره يبقى احط ايدي على السطر والف نص دايره صغيره. اول ما المس السطر ده الف كده. يبقى ما حدش يعمل لي الكابيتال والسمول زي بعض كده ولا كده، لا الاثنين صغيرين ولا الاثنين كبار. الكابيتال كبيره ابداها من فوق السطرين، والسمول صغيره ابداها من على السطر. كده الطريقه الصحيحه لكتابه الحروف لتر A، لتر B، لتر C، خط مظبوط على السطرين. وسقفة سقفة سقفة نستاهل بوسة وسقفة، مين قال التالتة تبقى تالتة؟ لسه أحلى سنين قدام. وسقفة سقفة سقفة واقفين مع بعض أحلى وقفة، والدنيا علينا شاهدة شايفة حلمنا تحول أفلام.